الرجال ارحبوا. تسلمون مساكم الله بالخير. مرحبا ارحبوا انتم رفيق. تسلم جعني ما عدمك اخوكم خوي المطاليق هادي بن حمود بن غيث. ونعم. وجعلنا داعم منكم وانتم وغلاة وعيال شايب جعله في الجنة، علومه طيبة لا عند شيباني ولا عند خوالي ولا عند كل مطلق، وانتم حرار احييتوا ذكره وقمتوا بمواقيفه في كل مواقف يزن، وجينا غلا وتقدير وراعى الشان يملكني به علم طيب، ماقف حمية ما هو ماقف مال ولا قيل وقال. وجينا اليوم في عجب عينكم مشاركين ومباركين، ولا أعدكم أنتم يا عوال مرزوق جعله في الجنة إلا أخواننا، وسلامتكم الأبدان. والله العظيم اني اقول جعل ايامك سنين. قال ما قال ولا يستنكر الطيب قومك ما اخذه منه. جعل ايامك سنين ولا عليكم زود. والله العظيم ما شفناك في شان الا يا ولد عمي ترفع. جعل الله ايامك سنين. والله العظيم في كل علم طيب وفي صلح وفي كل علم طيب ناجت فيه. اقول جعل اللي جابك عمره طويل. وعمرك جعل ربي يطول عمرك. وابوك ركن في جنوب العاصمة وانت خابري في اكنان وفي ذرة، ولا مات من خلف مثلكم ولا بعض الرياجيل لا راح راحت اموره ولا انتم جددتوها. حضوركم عندك حطان وذا الحفل اللي ضم نخبة والرجال كلهم ما جاء عبث، لانكم من وفاكم وطيب. ما حنا بلاياكم شيء يا اخوي. انتم يا الغيث مثل النوه. جعل ايامك مثل النوه. الله يرفع قدرك. الله يرفع.